كم مرة انخطبتي؟ رسميا؟ حتى لو قال لك يريد يخطبك مثلا احد. هواية. هوايه؟ كلش. بيهم فنانين؟ يعني وسط وبرا الوسط قصدك؟ اي. اي طبعا. من اللي مثلتي وياهم؟ اي. اكو فنان يعني مثلا استغربتي من طلبه، مثلا كان متزوج او اكبر منك بهوايه؟ اي اكو. كم سنة اكبر منك؟ يعني 20، 25، اي يعني بقد عمري تقريبا. مرتين إيه. ومتزوج اكيد؟ لا. ما كان متزوج؟ ما اعتقد، يعني صراحة مو كلش اعرف حياته الشخصيه، بس ما اعتقد. منو هو؟ لا ما اقدر. باي مسلسل كان وياك؟ هم مبين. راح يدورون بكل الناس اللي اكبر. ممكن تتزوجين عموما واحد اكبر منك ب 20 سنة مثلا؟ مو 20، يعني من 15 وانزل. بس اكبر من هيك لا؟ اي. ممكن تتزوجين احد متزوج؟ لا طبعا ابد. تقبلين احد يتزوج عليك؟ اذبحه. تطلع سوار الحقيقيه، يطلع صلاح. زين، كم عمل ترشحتي له واللغى بعدها دورك لاسباب يعني غير معلومة؟ اللغى دوري؟ اي، يعني رشحوك اول شيء بالبداية ومثلا قريتي نص وهاي وبعدين لا ما صار نصيب. يمكن عملين، اي عملين اتذكر، واحد وواحد ثاني ما اتذكره ياهو بالضبط، بس اتذكره يعني هو انعرض علي وترشحت. انا سمعت انه هسه اكو عمل جديد.